السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير. ايوا كي جاكم الكاطو ديالنا؟ غزال كيحمق. هذا هو موسم العنب، بصحتكم وراحتكم. سمحوا لي هذا الفيديو كنت نزلته في القناة، ولكن لقيت راسي مشى ليا الصوت ديال الفيديو، ما كانش فيه الصوت. دابا غنعاود نرجعو معكم. المهم هذا داخل في السلسلة ديال الحلويات ديال العيد. كنا صوبنا معكم العقدة ديال اللوز، صوبناها في الترموميكس. غنخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف، وغندير معكم هذا الشكل غزال، كلشي مصوب à la main، ما عندنا لا طابع لا حتى شي حاجة، صوبناه بليدينا. وانا غنوريكم الشكل كيفاش، ولا عجبكم الشكل وداك الشيء. المهم مرحبا بكم في القناة، وكنرحب بالناس الجداد، وكنرحبوا باللي كيفرح معنا واللي كينتقدنا، كلشي مرحبا به. واليوتيوب ما ديال حتى شي واحد، اليوتيوب ديال الجميع، خص غير الانسان يكون عنده ما يقول. ونبداو على بركة الله. عندنا العقدة ديال اللوز اللي صوبناها، غنقطعوا فيها القشور ديال الليمون مع السليم، نقطعوا تقريبا واحد 2 معلقات كبار. وغندير درت الروح ديال ال pêche، انا قلبت على الليمون ما لقيتوش عندي، لقيت عنده غير ديال الخوخ. donc كنحاول ندخل دوك القشرات مع البنات. شوفوا حنا راه درنا غير 500 غرام ودرنا خرجنا منها 5 شكيلات، donc بقات تقريبا 100 غرام في كل شكيل. هذا هو شكيلو. شو تبارك الله داك الغطير، يعني اللي بغى يصاوب بلاطو راه كما قلت لكم بنص كيلو ديال اللوز ولا الكاوكاو تديكيزيوه باللوز. المهم مرحبا بالجميع. هنا كنا صوبناها وخليناه يرتاح، والوقت اللي بغينا نخدمو به درنا معلقه ديال نيسكافي، وعندي واحد البيض تاع البيضة مطرب ومحطوط عندي، وعندي اللوز effilé، اللوز concassé اللي بغيتو ديرو. حنا كان عندنا اللوز effilé، حاولنا نديرو غريبات ديال 18 غرام، دوزتهم في البيض، درت لهم اللوز effilé، دخلتهم في واحد le moule silicone ديال المدور، هذا غنوريه لكم، وطابوطيت عليهم مزيان، خليتهم تاخذوا هي الشكيل. وكما قلت لكم كلشي ها هما الكويرات اللي درنا، كلشي البنات على اللوز كيفاش يتخدم، باش ها نتوما شوفوا غنديروها في ال moule ومن بعد ما نطيبوهاش في ال moule. يعني اللي بشهي شي حاجة يصوب غير العقدة ويشري اي شكيل تاع ال moule كيعجبو ديال الثلاجة، حيت ما غيطيبش فيه، donc ما غتخافوش منه. وغندخلوا الكويرات ديالنا من بعد ما غندوزوهم في البيض تاع البيض، وغندوزوهم في اللوز effilé، ومن بعد غندخلهم في نلبسهم للقالب ونورك عليهم مزيان حتى نكمل كلشي. هانتوما هاد الشكل معايا، وكنحاول كندورها في البيض باش نقص داك l'excès ديال البيض، وكنحاول نكور ونخشي في le moule ديالي يشدوا la forme بين ما كملت كلشي. ومن بعد كنديموليهم وكنحطهم في الطاوه اللي غتشوفوا معايا. دخلتها الفران، على الفران يكون بارد يلا كيسخن. donc راه شفت معكم كما طيبت الشكيلات كلهم، لا الطعريجه ولا هادي ولا الا الغريبة ديال اللوز الكركاع اللي طابت بوحديتها، حيت خصها تشقى خيطو. هادي الطياب ديالو ساهل، خص غير العقدة تطلع لكم مزيان. من بعد كنحاول ندخل شي بليصه كتبان ليا خاوية، كنحاول ندير فيها اللوز effilé وغندخلها في ال moule ديالي، وتا غنصوبهم كلشي. غادي نبدا نورك باش كيشدوا لي la forme ديال moule silicone. هانتوما تقريبا جاو 9 ديال الكويرات، تقريبا الحلوة كلها خرجت لي ديك 100 غرام، خرجت لي 9 غريبات كلهم درت فيهم 18 الا الغريبة ديال اللوز الكركاع اللي درت فيها 20 باش تبان الغريبة شوية مهيبة. كنحاول نورك عليهم باش كيدخلوا، كنلصق داك اللوز اللي كيخرج، ومن بعد ما غيشدوا لي la forme واحد 5 6 minutes le temps de préparer كلشي، كنحيدهم وكنخشيهم نديرهم في الطاوه ديالي. وهانتوما الشكيل ديالهم من بعد ما طابوا. من بعد ما طابوا غناخذ شوية ديال ال pâte à sucre ولا ال pâte à chocolat، وكناخذ هذاك اللي شفتوا هذا الموف اللي بان لكم معايا، درت له ال rose ودرت شوية ديال ال bleu، بقيت كندخل غير القطات ديال ال bleu حتى خرج ليا الموف اللي بغيت. le pistache خلاص راه كاين حتى هو كندير le vert. ومن بعد كنبدا ندير كويورات صغيورين pardon صغيورين، وكنبدا بوحده 2 3 4. هذا هو العنقود. وهاد الوريقات خرجتهم من واحد le moule انا غنوريه لكم ديال السيليكون. وهادو sincèrement ما عنديش انا le moule ديال اخيتي، ما عندهاش le moule ديال عنقود العنب، صوبناه بيدينا. donc كنديرو خديت la pâte. Pâte à sucre، هنا درت pâte à chocolat، خديتها درت لها la couleur rose، ومن بعد بقيت كنزيد نقيطات بالقيطات بالزرق حتى خرج لي هاد le mauve اللي بغيت. ومن بعد كندير كويرات صغيورين، كنبدا بوحيده، جوج، ثلاثه واربعه، هو العقيد يقيد. وكما قلت لكم، هذاك le pistache خرجته بواحد ال moule silicone خارجين فيه دوك العقيدات. انا غنوريكم الشكل، هو هذا، هو في ال rose، ها هو. انا نوريكم، درت الصغيورين هادو، وها نتوما غتعاودوا تشوفوا. ها la pâte اللي قلت لكم rose، شتي rose، درت فيها، بقيت كندير القطع حتى ال bleu تخرج ودرت كويرات. من بعد كندهن البسكويت ديالي، يعني الحلوة ديالي، بشوية ديال، درت انا غير nappage، شتو، غير nappage، voilà. كنحاول باش كتعطيني ديك اللمعة وباش كيلصقوا لي au même temps العنيقيت. Donc وحده، جوج، ثلاثه، اربعه، ودرت ليها زعما الوريقات ديال العنقود. وشو كي جا غزال زوين. كنتمنى يعجبكم. انا exprès ما درناش كلشي تقاده وحده، في العنقود كتلقاو شي صغير وشي كبير، donc حاولت ندير la même chose. حتى انا ما حاولتش ندير كلشي la même taille. صدقوني راه ساهل. الكاطو جا واعر، واحد البنه لداخل ديال الخوخ، والفوق هذاك pâte à chocolat ب les couleurs، واحد le parfum ما نعاود لكمش، غزاله. كنتمنى هاد الصور يروقوكم، يعجبوكم. حبيت نتقاسموا معكم. ومن بعد ملي لقيت بان الفيديو ما درتش الصوت، عاود خديته ورجعته ورقات لكم الصوت comme ça باش يكون داكشي مشروح مزيان. كنتمنى لكم عواشر مباركة مسعوده. خليتكم مع هاد الصور، في رعاية الله، مع السلامه.